إذا من بعد ما كملنا لومبلاسمون ديال لي زوفرتور اللي عندي في لوميير انتيريور، غادي نحاول دابا نكريي لي بورت اي لي فونيتر. نديرو 3 ميثود دو طرافاي كوم سا باش تكون هاد ليطاب هادي من بعد الواحد يحاول يديفلوبي لا تكنيك ديالو بيرسونيل، يحاول يرياليزي هاد لا بارتي هادي بلا فاصون اللي تتريحو. اول ميثود اللي هي سهله هو انني غادي ناخذ من هنا من الفونيتر ديال كرييت، غادي نفتح هاد الفونيتر هادي وغادي ناخذ هنا ما عندي هنا الويندوز وعندي هنايا دور. الوغ بالنسبه للبيبان عندي ثلاثه ديال لي شوا. لا ميثود دو كرياسيون هي اللي مهمه في هاد ليطاب هادي. من بعد لي تخوا تيب ديال لي بورت ممكن انكم تاسيوهم تشوفوا لا ديفيرونس بيناتهم. اهم حاجه في هاد ليطاب دو كرياسيون هو انني خصني نكون اكتيفي سناب. من بعد كيخصني ملي ناخذ لو شوا ديال لابورت اللي غادي نكريي. باغ اكزومبل انا غادي نعطي هنايا بيفوت، لاحظوا معايا غادي نمشي باغ اكزومبل غادي نكريي هنايا اون بورت. اهم حاجه هو انني غادي ناخذ، لاحظوا معايا سي ميو انني نبداها من الداخل، وهنا تنكليكي كنبقى مكليكي وكنجي عند، يعني لاحظوا معايا لاكروشاج يساكروش اوتوماتيكمون على لا بارتي ديالها. ولا بغيت نبقى مكليكي وندير روتاسيون، لاحظوا معايا هنا ما نطلقش لا سوري، ما نطلقش لا سوري. هنا فين كنطلق لا سوري تيتاكروشا مع هاد لا بارتي، كنطلق وكنجي هنا كليكي وكنمشي في لاوتور. اذا هكذا كنكون حطيت بروميير بورت بالنسبه لهاد لومبلاسمون هادي. من بعد بيان سور راه عندي لي بارامتر اللي يمكن ليا مثلا نشونجي في لي بارامتر ديالي. بالنسبه لهنا يمكن ليا نقص شويه في العرض، و ابخي ممكن انني نجليسيها سوا au milieu او لا à l'extérieur ainsi de suite. نقدروا مثلا نجليسيوها un petit peu comme ça. ومن بعد في الفريم يعني نقدر نغير par exemple لا بغيت ندير ان كادر يكون un petit peu comme ça. ولاحظوا معايا عفاكم هنايا شويه ديال لان لاكروشاج كان الى اكروشي ديريكتوم مع لو مور، يمكن ليا نبدل شويه هادي. لاحظوا معايا ندخل شويه هنا وفي الايكغيك نكليسي الانفيرس. فوالا كوم سا غادي يكون حط لينا لابورت ديالنا لا ميثود كوريكت. بالنسبه لهاد لا ميثود هادي كتكون براتيك الا بغيت نبين لوفيرتور ديال لابورت اي انسي دو سويت. بيان سور كاينين دوطخ بارامتر هنايا اللي ممكن اننا نستافدو منهم. باغ اكزومبل مثلا واش هاد الباب تتحل على برا ولا يعني لداخل. اذا بالنسبه لي هذه هي لا ميثود الاولى ويمكن لنا نتبعوها على كاع لي بورت اللي عندي هنايا. وهاد لا ميثود اللي براتيك بيان سور حتى بالنسبه لي فونيتر. نعطي اكزومبل بالنسبه للويندوز يمكن لي نختار اي نوع من هادو. باغ اكزومبل اللي عندي هنايا هادو غادي نختار باغ اكزومبل بيفوت ونجي لومبلاسمون ديال لوفيرتور اللي عندي. وبنفس الطريقه عافاكم غادي نحط الكيرسور هنا اللي اوبليجي باش ان سناب يكون اكتيفي. هنايا كنكليكي كنبقى مكليكي على لا سوري كنجي لهاد البوان هادي. هنا ما نطلقش لا سوري، هنا فين كنطلق كنجي هنا وابخي تنطلع في لا بروفوندور كوم سا تنكون حطيت. وابخي يمكن لي ندخل لي بارامتر ونشونجي هنا لي بارامتر على حساب البزوان ديالي. سي بون. اذا هذه هي الطريقه اللي بغيت نوريكم. هذه نقولوا الطريقه الاولى الفاسيل باش اننا نحطوا لي بورت بهذه الطريقه هذه. ولكن بيرسونيلمون ما تنديرش انا هذه الطريقه هذه. دي فوا تنديرها ولكن ما كيعطينيش بوكو دو شوا او نيفو ديال لي بارامتر. سون دي زوفرتور اللي هما يا ستاندار بازيك. ولكن نحاول نعطي اون اوتر ميثود وهي انني نامبورتي ان موديل ديجا موجود يعني من الانترنت ونادابطيه على هاد لوفرتور اللي عندي هنا. الوغ بالنسبه للانترنت بيان سور كاينين دي ليان ممكن انني نتيليشارجي منهم يعني لي بورت اي انسي دو سويت. بالنسبه للاكزومبل اللي غادي نعطي منه اليوم هو لو 6 ديال 3 دي سكاي. هذا راه معروف. وكاين بيان سور كاين ارشيف 3 دي والانترنت في الحقيقه موجوده باللي ليان اللي ممكن اننا نتيليشارجيو منهم لي زوبجي 3 دي.
اذا غادي نعطي اكزومبل بهذا لوسيس هذا 3 دي سكاي. يمكن لي نفتح لو ليان ونجي لهنايا ونختار فري. الور نزيد هنايا في لا باغ دو ريشيرش نزيد مثلا يعني فوالا. هنا كيعطيني بوكو دو شوا او نيفو ديال لي بورت. حنا بالنسبه للموديل ديالنا بالنسبه لي بورت ديال الانتيريور على حسب لي روندو عندنا دي موديل اللي هما قريبين لهاد ليكزومبل هذا، ولكن يعني افو دو شوازير يعني لو تيب ديال لابورت. اللي مهم هو لا ميثود اللي غادي نخدمو بها. اذا انا خديت هاد الموديل هذا بيان سور خصو يكون غراتوي. فوالا نكليك هنا على فري. بيان سور خصني نلقى شي واحد اللي هو غراتوي. نكليك هنا على فري ويمكن لي ناخد باغ اكزومبل هذا. هذا الى سامبل وغادي يجينا مع السوجي ديالنا. سي بون. الوغ كنكليكي هنا غادي ناخد هاد الباب هادي نكليكي على داونلود. بيان سور هنايا غندخلو المود باس ديالنا انسي دو سويت. من بعد ما تيليشارجيت بيان سور كيعطيني ان فيشي وين راه. انا غادي ناخد هاد لو دوسي هذا نحل. فوالا هذا هو لوبجي ديالي او نيفو ديال 3 دي. وهادو سي سور بانهم لي ماتيريو ديال. الوغ كيفاش غادي نخدمو بهاد لي ماتيريو؟ الوغ الا عقلتو في لا بروميير بارتي ديال هاد ليكزارسيس هذا كنت قلت باننا سنكريو ان دوسي سنحطو فيه لي دوسي دو طرافاي اللي حنا غادي نحتاجهم. الوغ بالنسبه لينا الوغ عندنا هاد ليكستونسيون اف بي اكس و ليكستونسيون بوين ماكس. هادو سون دي زيكستونسيون هو والاو بي جي. هادو سون دي زيكستونسيون 3 دي. نورمالمون غادي نحطوهم في ان دوسي اللي خاص بلي زيليمون 3 دي. اذا ما عنديش دابا غادي نكريي ان دوسي فيه اليمون 3 دي. هادو تنحط فيهم كاع لي زيليمون 3 دي اللي تنتيليشارجيهم من يعني من الانترنت ويمكن نكلاسيهم. باغ اكزومبل بحال مثلا هنا عاوتاني وسط منو ندير ان اوتر دوسيي نسميه بالسميه ديال لو تيب ديال هاد لي زوبجي اي انسو دو سويت كوم سا باش تكون عندي واحد الخدمه بيان اورغانيزي انسو دو سويت. غادي نرجع هنا. الور بالنسبه للام تي ال لاحظوا معايا ام تي ال هذا ماتيريو. وبالنسبه للجي بيج بيان سور هادو سو سون دي تكستور نحطهم في الدوسي ديال تكستور. سي بون. اذا من بعد ملي غادي نبغي نجي نخدم هنايا بيان سور حنايا من بعد حنا غادي نخدمو الفيراي. اذا غادي نفيريفي هنا واش عندي الموتور دو روندو فيراي اوكي اكتيفي غير الفيراي هنا وغادي نسد. اذا اهم حاجه هو انني تنقول تندخلو هنا لكوستومايز configure user patch external file وناجوتي لو فيشي او ليكستنسيون اللي حطيت فيه لو دوسي ديال تكستور اي ماتيريو بروجي تكستور. اذا هادو ماشي دي تكستور سون دي زابيرسو. اذا ما غاديش يحتاجهم. اذا نعطيوه ليكستنسيون ديال الماتيريو. اوكي غادي نجي وغادي ندير مارش. انا من بعد هادوك لي زيماج غادي نحيدهم من الدوسي ديال التكستور لانه في الاول سحبني بانهم هنا. اذا غادي ناخذ ليكستنسيون ديال ماكس اوفرير. الور هنايا تعطيني الميساج فاينل فيزيكال ماتيريال فيزيكال كلاس ار تي. اوكي نسيليكسيوني كاع لي زيليمون اللي عندي. اوكي واتونسيون هنايا ندير ديريكتومون ايزولي. اذا هنا كنفيريفي لا سين شنو فيها. فوالا الور عندي هاد لو تيب وهاد لو تيب بانو بحال لا ماشي بحال او نيفو ديال جو بونس الكادر هنا يختلف. لاحظوا معايا هنايا الكادر تيختلف شويه. نختارو يعني اللي كيناسبنا. انا بالنسبه لي غادي نختار هادو. نختار هذا بون انتيريور نسوبريمي هادو وهذا هنا
سي ميو اننا نجمعوهم كلهم بالايديتابل بولي. الوغ كنسيليكسيوني اوبجي ايديت بولي هو هذا، وندير بوطون دروا اتاش من لي بارامتر، ونسيليكسيوني كاع لي زيليمون اللي عندي هنايا. اوكي كيعطيني ميساج بلي اوكي سي بون. دابا لوبجي ديالي كله لا واحد. حاجه واحده اخرى، كندخل هنا الهيرارشي افكت بيفوت، كناخذ هاد البيفوت هذا ونحطو في لا بارتي. سي ان دائما البيفوت يكون في اون بارتي في ان بوين اللي جايه لتحت. نديرو باغ اكزومبل كوم سا، ولا ناخدو اون بوين اللي غادي تكون مع الميغ ديريكتومون. باغ اكزومبل هنايا نديرو افكت ولي. نرجع دابا لاسين. دان هنا غادي نحاول نحط باغ اكزومبل هاد الباب هادي في هاد لومبلاسمون اللي عندي هنايا. لاحظوا معايا غيسهل عليا البيفوت انني نحط فاسيلمون الباب في لومبلاسمون ديالها. و كان سي ميو انني كاع نحطها في هاد لابارتي هادي. سي با غاف، غادي ندير اف 3 وغادي ناخد البيفوت حتى لهنا. سي بون. نرجع ب اف 3 ونشوف واش الباب واخد نفس لا فورم ولا لا. اذا بالنسبه لينا حنايا دابا هنايا الباب جاي كبير شويه، الوغ غادي نكليكي على لا فليش ديال اغروندير، وغادي ندير ريدوير لا طاي. بالنسبه لينا خصو يبقى بلوز او موان في هاد البوزيسيون هادي. إذن هنا غادي نحاول ادابتي لا طاي ديال الباب بهاد الطريقه هادي. بيان سور يمكن ليا نخرج يغريك ان بتي بو نديزاكتيفي سناب ونخرج بيغريك كوم سا. فيريفي هنايا، لاحظوا معايا يمكن ليا نحط سيت الباب كوم سا. كاين عندي دائما هاد البروبليم هذا، هو ان يعني لا هوتور هنا ني با انكور ادابتي. يمكن ليا ناخد بور لو مومون كيبان ليا بان خاصني ندخل ناخد البواني. كاين دي فوا غادي سي با غراف. انا غادي نحاول انني ناخد ناخد كاع لي فيرتكس اللي كاينين في هاد لو نيفو هذا، ميم هذا. لاحظوا معايا ونحاول ندير بلاسمون ديال هاد لا بارتي مع هادي. بيان سور نعاون بسناب كوم سا غادي يكون عندي. الوغ سي سور بان هاد لا بارتي ما غاديش تجي لا ميم طاي بحالهم. يمكن لنا نديرو واحد بوتيت ادابتاسيون كوم سا بلوز او موان هكدا. سي با غراف، نقدرو نخليو هاد لي بارتي هادو اللي هما جايين طالعين بحال. اذا هادو هما لي كونترانت ديال لي زوبجي اللي غادي نتيليشارجيوهم. دي فوا تكون فيهم ان موتيف اللي ما يعني ملي نبغيو ادابتيو زعما لا فورم على لوفيرتور اللي عندنا، كيكون اوبليجي اننا بحال اما غادي نبدلو الزواقه او غنبدلو هنايا هاد لا بارتي هادي. مي دون تو لي كا راه سي اون ميثود اللي تعطينا الريزولتا مزيان. علاش؟ لان هاد لي بورت هادو اللي تنتيليشارج كيكونوا فيني و كيكون فيهم يعني بوكو دو شوا او نيفو ديال ديزاين. سوفي اننا ملي نصاوبو وحده نعاودو يعني ندوبليكيو هاد الباب هادي. بيان سور زوتر با اوفرتور اللي عندي هنايا. بيان سور في إيكغيك. الوغ بالنسبه لهاد هاد الجهه هادي اللي عندي
غادي نهضر على واحد لو ديتاي. الوغ بالنسبه لينا هاد الباب هادي غيصلح اننا ناخدو منها الروندو غير من هاد الجهه هادي. اذا علاش ما ناخدوش باغ اكزومبل هاد لي فيرتكس كلهم؟ دابا انا خديت الفي توب هنا، لاحظوا معايا غادي نديبلاسي هاد لي فيرتكس، نحاول انني نقربهم. بيان سور ناخذ كاع لي فيرتكس اللي عندي هنايا ونحاول انني نقربهم بهاد الطريقه هادي حتى يوصلوا لي هنايا كومسا. اذا هاد بيان سور حتى البيفوت ديالو حتى هو نعاود نالينيه هنايا كومسا. غادي ندير ميغوار في الايكغيك بيان سور، غادي ناخد كوبي. ولاحظوا معايا يمكن ليا دابا ناخد نفس لابورت الا خديتها هنا. الوغ من هاد لو سونس يمكن لي ندير ليها غوندو، ومن هاد لو سونس يمكن لي ندير ليها غوندو. وهكذا كنكونو يعني كريينا هاد لابورت. يمكن لي نسوبريمي دابا هادي ونبدا نخدم على هادي بنفس الطريقه. يمكن لي ندير ليها اتاش هادي ونخدم عليها كامله وندوبليكي هاد لابورت هادي في هاد في لومبلاسمون اللي انا يعني محتاجها. وهنايا سي ميو اننا نخدمو ب F3. الوغ في الايكغيك ناليني هادي هنا، يسيفي انني نالينيها كومسا. وفي الاكس بيان سور ميم في الاكس نالينيها في هاد لو سونس هذا. سي بون. يمكن لي ناخد اكزومبل واحد اخر بنفس الطريقه، نفيريفي هنا دائما بالاف 3 بيفوت يكون اليني مع هاد لابارتي هادي. نرجع اف 3 اون فوا كان يعني كناخد في الحقيقه الباب اللي غادي نخدم عليه، وهذا تيكون لومبلاسمون ديالهم هذا تيكون ساهل، ما تكونش فيه شي حاجه اللي هي في الحقيقه كومبليكي. ميم بالنسبه لي بورت في الحقيقه الا بغيت ندير ميغوار انسي دو سويت، ممكن انني ندير ميغوار باغ اكزومبل في لو ديال اكس. دونك هنايا الا كنت باغ اكزومبل بغيت ناخد يعني تيتحل في جهه الباب هنا لا ميم شوز. الا كنت بغيت نتحلو في نحل في لوطخ سونس غادي ندير هنايا ميغوار. اوكي غليسي كوم سا. ميغوار غليسي كوم سا. الوغ بالنسبه لي بورت اللي جايين في لو فون، اذا نفس الطريقه عفاكم هذه هي الطريقه اللي كنت بغيت نهضر عليها. اذا بالنسبه للبوزيسيون ديال لي بورت لي فenêtre هنايا جاو هابطين، يمكن ليا نرجع هنا وناليني. لاحظوا معايا غادي نسيليكسيوني. بالنسبه لي غادي نسيليكسيوني كاع هاد لي فيرتكس اللي جايين في هاد لو نيفو هذا وبزاد نالينيوهم مع في الحقيقه نالينيوهم مع البوزيسيون ديال لي بورت اللي جايين ان انتيريور كوم سا تكون فيهم كلهم 2 متر و10. سي بون. الوغ بالنسبه لي هادي عاوتاني الينيها هنايا، دوبليكيتها وخديتها كوبي. غادي نكمل لومبلاسمون هنايا ديال هادو كلهم. الا دي فوا الزوم تبلوكا يمكن ناكتيفيه بزاد كوم سا باش الزوم يبقى يعاود ياخد يتادابطا لو نيفو ديال الزوم ديالو.
لاحظوا معايا هاد لا ميثود هادي اللي صعيب فيها هو في الاول هو انني كيفاش نادابتي داك الموديل على ليكزومبل اللي عندي، مي من بعد في الحقيقه ما تيبقاش مشكل. اذا هادي ندير ليها روتاسيون 90. ديما كناخد هاد البوين هادي ديال لالينيون مع الميغ سي بون. من هكذا كنكونو يعني حطينا لي بورت ديالنا بهاد الطريقه هادي. و بيان سور الموديل ديال هاد الباب سا ريان افوار مع الباب لان فيه لي ديتاي فيه البواني انسو دو سويت. غادي نسوبريمي هذا. و الا بغيت مثلا الباب ديال لانتيريور نعطيها ان اوتر موديل سي فاسيل، يمكن ليا نرجع غير للانترنت ونختار شي موديل واحد اخر ديال الباب اللي يكون مناسب مثلا مع لانتيريور ويكون فيه ان ديزاين ديفيرون على هذاك لابورت. لاحظوا معايا بان كاين بوكو دو شوا او نيفو ديال لي بورتي لي بواني انسو دو سويت. لاحظوا معايا حتى هذا الموديل راه قريب للسوجي اللي حنايا خدمنا عليه. اذا يمكن لينا نامبورطيو لو موديل اللي بغينا ونخدمو عليه. بيان سور كاين بزاف ديال لي شوا، لاحظوا معايا عفاكم هنايا كاين ان ديزاين اللي سا ريان افوار مع الباب اللي عندنا في الموديل بوست 3 دي اس. كما قلت لكم الا تعلمت غير كيفاش نادابتي يعني البوزيسيون ديال هادوك لي فيرتكس على حساب يعني الموديل ديال الباب. كاين دي فوا كنادابتيو يعني الميغ على حساب لي بورت. المهم اللي بغينا ونشوفوا زعما الطريقه اللي كتناسبنا باش نقدروا نخدموا فاسيلمون. انا بالنسبه ليا غادي ندوبليكي دابا غير هذا، نحاول انني نحطو في البلاصمون اللي عندي هنايا بنفس الطريقه. هنايا نعاود ناخد هذا، ولاحظوا معايا هذا تا هو يعني لا طاي ديالو ني با ادابتي مع اذا هنا يمكن لينا كيف ما قلت لكم قبل ناخدو يعني لي فيرتكس ديال الميغ وهما اللي نادابتوهم على الباب. عفاكم il faut faire attention. لاحظوا معايا عندي كلكو فيرتكس سيليكسيوني ما رديتلهمش البال. حنا ردو البال، ضروري نرد البال مع لي فيرتكس سيليكسيوني لان باش ما يوقعش ليا بروبليم. ودائما في الاف 3 اللي كتبين ليا ولا كتعطيني بوسيبيليتي انني ناليني كوريكتومون هادوك يبان. يمكن ليا ناخد ميم هاد لابارتي هادي و الينيها بهاد الطريقه هادي بيان سور حتى هاد الجوج هادو يكونوا اليني مع هاد لابارتي هادي. وهكذا غادي نكونوا كملنا يعني لي بورت. وراه بنفس الطريقه غادي نختار يعني لي فوناتر ونعاود عاوتاني نكرياهم هنايا بنفس الطريقه. الور هنايا غادي نختار ان موديل ديال لي زوفرتور اللي غيكون لا طاي ديالو ديفيرون على هاد الجوج هادو. حتى هنا غادي نرجع غادي نختار ويندوز، نشوف شنو هما لي موديل ويندوز اللي عاطيني. إذا بالنسبة للفوناتر غادي نجي عاوتاني لنفس لو سيت. هنا كتبت ويندوز غادي ناخد فري بيان سور، وغادي نشوف هاهما لي موديل عندي هنايا. بيان سور كاين بليزيور شوا. في الحقيقة هاد لو تيب هذا عجبني بالنسبة للبالكون اللي عندنا تمايا. كلينا نبدلو حتى يعني لابورت لهذا. الحقيقة هذا زوين، نعاود نكريه نعاود نحطو تما
هذا بنفس الطريقة كيف ما هضرنا قبيلة. غادي نحاول نشوف هاد لو دوسي اشنو فيه. لاحظوا معايا الوغ فيه الفيشيي، نشوف هاد ليماج هادي لابيرسيو ديالو، سي با لابين انني نديرها في تكستور. اذا هذا هو اللي تيهمني، هو هاد لو موديل هذا. يكفي انني ناخدو في الوغ هادو هما جوج ديال لي زيماج اللي قلنا قبيله غادي نسوبريميهم. غنرجع هنا لاليمون 3 دي وغادي ندوز وغادي نحط في هذا الموديل هذا، وغادي نامبورطيه في لاسين عندي ونرومبلاسيه بهذا، هذا وهذا غادي نرومبلاسيهم. غادي ناخد امبورت ميرج بيان سور في نفس لو دوسي، ولكن دابا غادي ناخد ويندوز. لاحظوا معايا وقلنا لا ميثود كيفاش كنامبورتي، يكفي انني نختار كاع لي زيليمون اللي عندي تمايا وملي نامبورتيهم. لاحظوا معايا ما نكليكي على حتى شي حاجه، كنجي كناخد ديريكتومون ايزوليت باش كنشوف هاد الموديل اللي عندي شنو هما لي بارتي اللي كاينين فيه. سي بون تري تري امبورطون انني ندير ايزولي. اذا دابا شنو غادي ندير؟ غادي ناخد هادو نسوفغارديهم بوحديهم، وغادي ناخد لي زوطخ نسوفغارديهم بوحدهم. اذا هذا بالنسبه لي غادي يكون جروب، وهذا غادي يكون ان اوتر جروب. سي بون. اذا غناخد هذا هو الاول ندير ليه ايزولي دابا بوحديه، وندخل للجروب وغادي ندير ليه ان جروب. علاش؟ كيف ما قلت قبيله كي سي ميو اننا ناخدو اوبجي ومنو نديرو اتاش ونسيليكسيونيو كاع لي زوبجي ندخلو ليهم باتاش. اذا هذا هو لوبجي الاول. غادي نرجع دابا لوبجي الثاني، الجروب الثاني صافي. غادي ناخد هذا نفس الطريقه، غادي ندخل غادي نردو ان جروب، غادي نسيليكسيوني اوبجي من بين لي زوبجي اللي عندي كما كان، وندير اتاش ونسيليكسيوني كاع لي زوطخ اوبجي اللي عندي. اذا هذا جروب يعطيني الباب. بيان سور غادي نكليسي هنايا ونشوف لا طاي ديالو اي انسو دو سويت بالنسبه للباب اللي عندي. اذا بيان سور هي كبيره بزاف. قلنا حتى البيفوت غادي نديبلاسيه نالينيه مع لا سيرفاس اللي لتحت هنا. سي ميو كاع نديبلاسيو ناخدو هنا. علاش؟ باش ملي نحط الباب في هاد لابارتي يمكن ليا ملي ندير ريدوير لا طاي يتحط فاسيلمون على. سيدي نزيد نكبرو شويه. اذا هكذا غنكونو حطينا فوالا حتى مزيان. بيان سور ما فيها باس نفيريفيوه في الفيو توب باش نشوفو يعني لي فيرتكس ديالو باش نسهلو علينا. غادي ناخد هاد لي فيرتكس اللي عندي هنايا ونالينيهم مع هاد لابارتي ميم شوز ايسي. وباش تكون عندنا ريزولتا مزيانه هذا غادي نقربو شويه لانتيريور ديال الباب. سي بون سي بون. يا غادي ندير نوتخ كوبي ديالو هنا. بيان سور ندير ليه سناب اليني مع هاد لابارتي. اذا بالنسبه للوفيرتور اللي عندي هنايا بنفس الطريقه نحاول انني نحط لومبلاسمون ديالها. كيف ما قلنا غادي ناخد بيفوت هنا ونالينيه. سي بون. غادي نديبلاسي هنا بيان سور نرجع لا طاي نصغر لا طاي. وبالنسبه لهاد الفناتر هادي يبان ليا بانها كبيرة
ادابتي ان بتي بو، نفكرو شويه في كيفاش نادابتيو هاد. كيف ما قلت لكم قبيله، يعني اللي كتبان بان اصعب حاجه شويه هي لادابتاسيون ديال هادوك لي فيرتكس. وهذا حنا غادي نحاول انني نلعب شويه بالبوزيسيون ديال هاد لي فيرتكس اللي عندي هنايا. نحاول انني نقربهم شويه كومسا. لا ميم شوز بالنسبه لهادو، نحاول انني نقربهم. او لا ميم شوز بالنسبه لهادو، نقربهم. ميم شوز بالنسبه لهادو. يعني بحال تندير الكرياسيون ديال فينيتر جديده، ولكن اترافيغ هادوك لي فيرتكس اللي عندي وصافي. تنحاول نادابتي هاد بنفس الطريقه. نحاول دابا نشوف لاطاي واش قربت شويه ولا باقي. سي بون، حنا قربنا شويه. يمكن لينا نديرو une petite modification au niveau ديال المور الا بغينا. سي با غاف. يمكن ليا نهبط هنايا هاد الشرجم، لان الا زدنا صغرنا شويه هذا الموديل غيولي مبقاش يبان مزيان. و سي ميو اننا نحاولوا اننا نعطيو المور هو اللي تولي عنده نفس لوفيرتور. اذا غادي ناخد هاد المور وهاد لي فيرتكس اللي عندي هنايا، نتاكد بانني مسيليكسيوني. فوالا يفو فيغ اتونسيون، هنايا راني مسيليكسيوني دوطخ فيرتكس. الوغ ناخد واحد لا فيو اللي ما تعطينيش هاد البروبليم. و بيان سور حنايا غادي نحركو هاد لي فيرتكس هنايا. و سي سور باننا حتى الجهه الاخرى حتى هي راه حنا غادي نديرو ليها نفس الشيء. و غادي ناخدو لي فيرتكس هنا اللي عندي هنايا. فو فيغ اتونسيون او نيفو ديال لا سيليكسيون. ونحرك لي فيرتكس كوم سا. سي بون. اذا بالنسبه لهذا الموديل هذا، انا حيت كنت بغيت نشونجي فوالا. وهذا بقى ليا واحد. نحاول انني نشوف ان موديل واحد اخر بالنسبه لابارتي الاخرى اللي عندي. نشوف شي موديل يجي معاهم. الحقيقه هذا حتى هو مزيان، لكن بلا ما نديرو فيه هذاك هذا. سي بون، هذا مزيان. مزيان ناخد منه هذا ولا هذا. جو بونس ناخد منه هذا. لا هذا سي با غراتوي. خليني هنايا فري. اذا بالنسبه لويندوز، بون انا شرشت على موديل واحد اخر. بون في نوتخ سيت فري 3 دي نتيليشارجي حتى هو بنفس الطريقه. ناخد هذا الموديل هذا بنفس الطريقه. الور هذه هي دي تكستور اللي احتاجيتها غادي ناخدها. بيان سور غادي نحاول انني نشوف لومبلاسمون ديال هذا. اذا هذا غادي يكون في لابارتي ديال اليمون. نحطو مع نفس الفانات هنايا. الور ندير شي. لا هذه تكستور. الور باردون، تكون هنا بارتي ديال التكستور. وهذا كوبي هو اللي يكون في لابارتي ديال ويندوز مع اليمون 3 دي. سي بون. غادي نرجع دابا لهنا. غادي ندير ميرج بنفس الطريقه. غادي ناخد هاد الفينيتر هذا. اوكي اوكي اوكي. وكيف ما قلت لكم il faut نامبورتي ندير ايزولي ديريكتومون. اذا بالنسبه لي انا غادي ناخد هادو. اذا بالنسبه لهاد الجوج هادو ما غاديش نحتاجهم.
نشوف هذا واش هو اوبجي واحد ولا لا. اذا هذا اوبجي وهذا اوبجي. اذا غادي ندير بوطون دغوا اتاش. اذا اتاش ما عطاتنيش لان هذا ايديت ماش. غادي ندير في الاول كونفيرت ايديت بولي وعاد ندير اتاش اوبجي اللي عندي هنايا. اذا كوم سا هو كيتحرك فاسيلمون. اذا شنو غادي ندير؟ غادي ناخد هذا غادي نحاول نادابطيه على بوزيسيون ديال لي فينيتر الاخرين. اول حاجه غادي ندير لي روتاسيون ب90. بيان سور هاد لابارتي خصها تكون هنا à l'intérieur. اذا نقدر ندير ليه دابا ميغوار ونحاول نادابطي لا طاي ديالو. اول حاجه غادي نحاول ندير هو نحاول ناخد البيفوت دائما في لو كوين كوم سا. بيان سور ديزاكتيفي هنايا باش نقدر نتحرك بالبيفوت فاسيلمون. سي بون. اذا نصغر ناخد هنا يعني البوزيسيون ديالو بيان سور هنا مزيان. هنا غادي ناخد لي فيرتكس. نحاول انني ناخد خاصو يفو اغوندير ان بتي بو بلا هذا. تنكون سور بانني فوالا دخلت في الميغ كوم سا. ابخي بالنسبه للوتور ديالو لاحظوا معايا يمكن لي ناخد غير لي فيرتكس كوم سا. و بيان سور غادي نديبلاسيهم حتى نولي واخد لاوتور اللي عندي هنا. وبالنسبه لهاد لي بواني سيفي باش انني نسيليكسيوني عاوتاني كلهم ونديبلاسيهم في بوزيسيون اللي بغيت. هكذا هذه هي لاطاي غتكون دابا براتيك على انني نخدم عليها. يمكن لي نخرجها شويه خمسة. وبالنسبه لهاد لابارتي اللي مبغيتهاش تجيني خارجه بزاف سيفي انني في الفي توب نسيليكسيونيها بيان سور وندخل ان بتي بو حتى لهنا. وهكذا غادي نكون حطيت هاد لابارتي. يكفي دابا غير باش ندوبليكيها بيان سور بسناب نحاول نالينيها لا ميم شوز بالنسبه لهنا. وهكذا غادي نكون حطينا. الور بالنسبه لهاد لوفيرتور اللي عندي هنايا ماشي نفس لاطاي ديالهم. اذا سي ميو انني نديبلاسي هادي هنايا وجي فيريفي بالنسبه للفناتر. اذا هادي صغيره عليهم. اذا نخلي هادي هنايا ونردها غير ديال جوج هنا. الور بنفس الطريقه غادي نحاول انني نادابتي لاطاي كوم سا. سي بون. اذا هكذا غنكونوا حطينا كاع لي زوفيرتور و لي بورت ديالنا بالنسبه لهاد البوتي بروجي. نتمنى يكون هاد ليطاب هادي واضحه وسهله وتخليكم انكم تقدروا تحطوا دي زيليمون ديالكم بكل سهوله. ميرسي.